السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة Tester avec نعيمه او جرب الوصفة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو اللي هو مختلف، يعني واحد الفيديو اللي غادي نشارك معكم هو فيديو عبارة عن حفلة ديال النجاح. حنا هنايا اتفقنا انا والجارات ديالنا باش نديروا حفلة لوليداتنا اللي ناجحين، وتبارك الله يعني الحفلة جات رائعة. وطبعا هنايا غادي نشارك معكم بعض اللقطات اللي يعني اللي وجدنا والحلويات وداكشي كامل، يعني تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. ولا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من ال like ديالكم وال partage، وتشاركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. صافي هنايا بدينا في التقطيع ديال الحلويات، يعني هنايا حاولنا اننا نقطعوا الحلويات يعني باش كل واحد يهز ال morceau ديالو. هنايا عندنا حلويات من جميع الاشكال والانواع ومذاقات مختلفة. صافي هنايا بعد ما قطعنا الحلوة كاملة، يعني خدينا دوك الطبيصيلات يعني باش نديرو فيها ديال الوليدات، يعني باش نديرو الوليدات كل واحد وديالته. صافي هنايا راه الوليدات فرحانين، يعني ما قداهم فرحه. طبعا خاصنا نشجعوهم باش حتى هما العام الجاي عاوتاني يديروا مجهود اكثر. هنايا انا غادي نقطع معكم الكيكه اللي صيبت انا. طبعا انايا راه غادي نشارك معكم تفاصيل ديال الفيديو في الفيديو الموالي، يعني طريقه ديال تحضير هاد الحلوة. يعني هنايا وجدنا حلوة ديال la crème وحلوه ديال الشوكولات و les merendina، وطبعا الليموناد يعني المشروبات والمكسرات والعصائر. يعني فيديو فيه مختلف الاشكال، يعني الحفلة فيها مختلف الحلويات ومختلف المذاقات. الصحة. يمي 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 يمي، لا لذيذة. إنها سيدة الحلوة. نكمل أول تعصيها. شهر 10. لا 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 10. 100%. صافي هنايا شاركت معكم اللقطات ديال الحفلة ديال النجاح، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو ليا الفيديو باش حتى الناس حتى هما باش يشجعوا وليداتهم على بحال هاد الاشكال ديال الحفلات، باش يكونوا فيهم الجهد باش يجتهدوا في العام الجاي ان شاء الله. وبالتوفيق لوليدات ديالنا كاملين والنجاح ان شاء الله. Yeah.